أنا ما بدي أخسر عميل قديم من عملائنا. والآنسة دابولكار رح تنفذ العرض. أنا قلت لك إنه نحن رح نرجع اليوم بكير على البيت، ولازم هلأ روح على الاجتماع. أنا عن جد ماني فهمان هي ليش راحت لهنيك. نحن ما إجينا من هذا الطريق، أنت لوين رايح؟ طمني، هذا طريق مختصر. حب مشروط من الأحد إلى الخميس 7 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.